ملايير كحلة. رئيس فيدرالي مشى قاسها مع la fenêtre، مع la fenêtre قاس دراهم بدون اي titre، بدون اي حاجه، قاسها مع la fenêtre. لهذا الشيء اللي مازال هو يتحكم في الفيدرالية من التحت لتحت. واني بعثت له message، انا بعثت له message plusieurs fois، بعثت له ما حبش يرد عليا، ni هو اللي امين عام لا l'hôtel يمشوا بال bon من الرابطه. الناس كاع ما عندهاش اتصال كرة قدم، يرقدوا في l'hôtel في 5 étoiles ويرقدوا منا ومنا من مال الرابطه، اموال الرابطه. لازم اعضاء الجمعية العامة يكونوا رجال رجال، ال message تاعي، ويريفيزون ال bilan، ما يصدقوش على الخيانه. تبدل الملعب ما يصدقوش عليه، على ال bilan ما يصدقوش عليه. هنا نعرفوا باللي ولات عندنا رجال. ان شاء الله يقدر، ان شاء الله يكون جديد بالك، ان شاء الله، ان شاء الله نتمناهم. خصهم ما يصدقوش، يكون عنده ال courage، يكون عنده القوة باش يرفدوا لها الحمراء.